عليكم الخوت. ها نتوما كتشوفوا هذه مسلاله، ها هي هرسناها، ها هي هرستها. ها نتوما غنخليها اسبوع ان شاء الله، نبقى نبدل لها في الماء تتحلى وندير لها الحامض. وهذه بحالها كانت، ها هي راها حلات سيمانه و تقريبا سيمانه وزدت يمكن زدت شي يومين، حيت كنمر بزاف، حيت كاين اللي كيعجبو مر على اسبوع بركة عليه. انا سيمانه وشي شوية، عاد كل نهار كنبدل له الماء، وعاد ديك الساعة ملي حلا شوية درت له الملحة ودرت له عصرت فيه الحامض وقطعت عاوتاني الحامض واحد اخر والمليحه. ها نتوما ما كنديرش انا فيه الصودا، كندير فيه غير الملحة والحامض، كيجي زوين كيبقى مده طويلة. ها نتوما كتشوفوا، ها هو تبارك الله. ها نتوما نتمنى يعجبكم.